السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله في هذا الفيديو جديد غادي نوريكم كيفاش، بالخصوص بالنسبة للطلبة اللي حصلوا على بكالوريا 2020 يعني بكالوريا جديدة، كيفاش يتسجلوا في إحدى الكليات التابعة لجامعة ابن زهر. فكيف ما كتعرفوا التسجيل كان انطلق البارح 4 أغسطس وغادي يستمر حتى نهار 23 أغسطس إن شاء الله في الموقع الرسمي التابع لجامعة ابن زهر. الموقع كما كتشوفوا قدامكم سميتو préinscription.wiz.ac.ma. الرابط ديال الفيديو ديال الموقع ديال التسجيل غادي نحطو لكم في الوصف ديال الفيديو تحت الفيديو ان شاء الله. من بعد فاش كندخلو للموقع كيطلع لنا هاد الواجهه هادي، كنمشيو نضغطو على كومونسي لا بري-انسكريبسيون. من بعد كيطلب منا هنا نديرو واحد الجيمايل يكون خدام، لأن غادي نحتاجو باش ندخلو ليه باش نفاليديو واحد الميساج غادي يصيفطوه لينا. من بعد كنديرو كري ان كونت. هنا غيطلعوا لي بأنه ديجا عندنا كونت كنصيفطو ليا فيه ميساج. فاش كديرو نتوما كونت، أول حاجة كدير الجيمايل اللي طلبو ليك، من بعد كدير كري لو كونت، كيقول لك خاصك دير واحد الكود كديرو نتا عندك عشوائي ولكن كتبقى عاقل عليه. كديرو في الخانة الأولى كتعاودو في الخانة الثانية. من بعد كتمشي للجيمايل ديالك وكتفيريفي واش وصلك الايمايل من عندهم ولا لا. انا هاو كنوصلني غير قبيله، غنوصلني مع 845. كتدخل اللين اللي صيفطولك، الميساج اللي صيفطولك، كدير لهذا فاليدا، كتكليك عليه بحال هكا كيطلع لك السيت ديالو. هنا كيطلب منك باش دير الكود مسار ديالك. قلنا هنا كنديرو كود مسار او رقم وطني اللي كيكون عندنا في الباك، راه كيكون فيه 10 الحروف او 10 الارقام ولا حرف و9 الارقام. هنا كنديرو السنه اللي خدينا فيها هاد الباك 2020. من بعد كنديرو اونغيجيستري، جو كونفيرم. من بعد كيعطونا هاد المعلومات باش نعمروها. هنا سيتياسيون فاميليير، هنا الاسم واللقب عطاهم لينا من عندهم صحيح. نيميرو كارت ناسيونال جي ا 19 69. بالنسبة لليو دو نيسونس هنا كاين الازدياد، خاصو يكون مكتوب كما جا في لاكارت ناسيونال ديالكم. هنا كنكتبوه بالعربية. هنا بين العمالة فين ساكن، الميم نقول ميم هنا. بالعنوان فين ساكن. حي
نحاول نكتبو العنوان بالعربية. كدير العمل 30 ساكن، نفس الشيء بالميم. صفر. اللي تنبع هذه le pays de résidence، مكان وبلد الإقامة Maroc، la nationalité marocaine، من بعد هنا كدير واش خدام واش مخدامش، ولا غتخيتي. هنا معلومات متعلقين بالأب ديالك، هنا كنعطيو معلومات خاصة بالأب، الاسم ديالو بالفرنسية، الكنية ديالو، تاريخ الازدياد ديالو، هنا نيميرو كارت ناسيونال ديالو جي اف 680، المهنة ديالو غتخيتي، نرجع نعمرو الخانة اللي خليناها ديال كرة الأطفال، اليوم هو 81,000. نسيت واحد الخانة أخرى ديال الهاتف، 30 26 42. من بعد كنعمرو المعلومات المتعلقة بالأم، نيميرو كارت ناسيونال جي أ 84 017. هنا تاريخ الازدياد، بعد المهنة ديالها. هنا كدير أي تغطية عندك، من بعد كدير انغيجيستخي.
هنا في هاد المرحلة كيطلبوا منك تدخل صورة شخصية ديالك ديال الوجه. الصورة خاص ميفوتش لاطاي ديالها 1 ميغا. هنا خاصك تدخل الصورة الأمامية ديال الكارت ناسيونال ديالك، وهنا لتحت الصورة الخلفية ديال الكارت ناسيونال. من بعد كنديرو اونغيجيستري. من بعدها هنا كيعطينا باش ندخلو نكملو التسجيل ديالنا ونديرو معلومات متعلقة بالباركود النقط وشنو بغينا نختارو. هنا ليست بروفيزوار كتلقاو فيها لي كونديدا لي تسجلو باك 2020. إلا بغينا نكملو التسجيل ديالنا قالك اكسي اوفيرت يعني التسجيل مفتوح بروميير اني دو لا فاكولتي، السنة الأولى في لا فاكولتي. كنكليكو على بري انسكريبسيون. هنا كيعطيك معلومات من عندهم بأنه راه داير يسفيتي في العام فين شادة بالميم، الأكاديمية بالميم وهاد النون. كدير اونغي كتفيريفي معلومات واش هما هادوك. من بعد كدير اونغيجيستري. من بعد فاش كدير اونغيجيستري كدير هنا المويان اللي عندك في الباك، المعدل العام ديال البكالوريا ديالك. قلنا هنا فاش كنوصلو فهاد المرحلة هنا كدير المعدل اللي عندنا في البكالوريا، المعدل العام. من بعد هنا كنديرو الصورة ديال البكالوريا، الواجهة الأمامية فقط تكون واضحة وتكون حتى هي مفيهتش لاطاي ديالها 1 ميغا. هاهي راه كاتبينها لكم هنا. يكون الشكل ديال الصورة إما PNG ولا JPG. كندير اونغيجيستري. من بعد هنا كنديرو النقط اللي عندنا في امتحانات ديال بعض المواد، مثلا هنا لا مويان ولا لونغ عرب، المعدل اللي جبت في العربية. نردو البال كنديرو بوان، نقطة ماشي فاصلة. هنا الفرنسية، أونغلي، ماتيماتيك، سيونس فيزيك. هنا كنديرو النقطة ديال الامتحان الوطني. من بعد كنديرو اونغيجيستري. من بعد هنا في المرحلة الأخيرة كيعطوك لي فيليات اللي عندك الحق تدفع عليهم. الفاكولتي ديال السيونس أكادير عندك الحق تدفع هنا فيزيك، شيمي، سيونس دو لا في و سيونس دو لا تير. هنا عندك الحق تدفع الكلية ديال العلوم الشريعة اللي كاينة في السمارة. هنا عندك الحق تدفع الكلية اللي كاين نتا فيها ديال قلميم. وهنا فاكولتي ديال الشريعة اللي كاينة في يتملون فيها الشريعة والقانون. هنا فاكولتي ديال قلميم فيها ليكونومي. هي اللي بغيت نختار أنا غنختار ليكونومي. من بعدها غندير اونغيجيستري. سونتر يونيفرسيتير قلميم سيونس ايكونوميك et gestion. ندير enregistrer. Je confirme. صافي هنا كيكون التسجيل ديالي ساهل. سالي التسجيل ونتأكد نشوف السمية ديالي واش كاينة ولا لا. كندخل هنا ليست بروفيزوار دي كونديدا. كتقلب على السمية ديالك.
كما كتلاحظوا هنا راه كاين مسجلين بزاف ديال الناس. غادي خصك شحال باش تقلب لحد الساعه مسجل هنا 728 واحد مسجلين في الجامعات ديال بنوزور. هاد 728 راه ماشي غير اللي مسجلين في ليكونومي في قلميم، راه اللي مسجلين في ليكونومي في قلميم، ليكونومي في اكادير، الكليه ديال الشريعه ديال ازرو، جميع لي فاكولتي اللي تابعين لبنوزور. من بعد فاش كتسالي كلشي كدير هاد تيليشارجي لو روسي، تيليشارجمون ديال الروسي ديالك. تيليشارجي لو روسي مانتونون. كيطلع لكم الروسي بحال هكا فيه المعلومات ديالكم وفيه امتى غتجيو باش تحطوا الدوسي ديالكم في لافاك. ها هو التاريخ لو رونديفو عندكم نهار 8 شهر 8 فيه 27. ها هي مكتوبة هنا بالأحمر، شهر 8 فيه 27 في كيشي واحد. خاص كل شخص يشوف التاريخ اللي عنده في الرونديفو باش يمشي يحط الدوسي ديالو في لافاك، لأن هاد التسجيل على المرحلة الأولى كتسمى تسجيل قبلي. من بعد كتجي المرحلة الثانية ديال التسجيل الإداري اللي كتحط فيه الدوسي ديالك في لافاك. هذه هي الطريقة كيفاش تسجلوا في السيت ديال جامعة بنوزور، سواء من الأول حتى الآخر. يمكن لكم تختاروا أي شعبة بغيتو، خاص غير يكون عندكم الحق فيها. وفي أسفل الفيديو غادي نحط لكم اللين ديال الموقع. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.